السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ ورجعنا لكم بقى بعد الغدا والطواجن والحاجات اللي عملناها في البطاطس. قلت بقى اعمل ريفيو عن غسالة الاطباق بتاعتي. كده كده انا هحط فيها الاطباق والحاجه، فقلت اوريها لكم واقول لكم نظامها ايه وايه ماركتها، عشان لو اللي عنده يعني يعرف فوائد فيها اكتر. تعالوا على الحوض. انا نفسي اعرف يعني هو انا ما هو انت بترسل اللي ورا الكاميرا. انت اللي تسكت، انت اللي بسكت. اعمل لك ايه؟ المفروض انت تبدا ولا ايه يا جماعه؟ زعلي. اعمل ايه يا جماعه؟ اعمل ايه يا جماعه؟ يعني انا مش عارف اقول لك والله. هو بيقول ابدأي وبعد كده انا اخش اعمل لك ايه بقى؟ ايه طب يعني هو اللي ورا الكاميرا ده ملوش كلام ولا ملوش حساب؟ ما تتكلم انت. بتكلم. يلا قوم يلا قوم. يلا حبايبي تعالى على المطبخ اوريكم. بص حبايبي، ده نظامها. بصراحه هي كانت في التوكيل، كنت بصلحها وجابها لي، ودي اول مره هستعملها معاكم فيها، هشوف نظامها ايه. لان الاول ما كانش بتنضف وكان السخان بايظ، فهو جابها لي. دي نظامها. بصوا حبايبي، ده البكر بتاعها. دي نظام الحلل التقيل، لو حاجه موسخه جدا هو النظام التقيل. الحلل مع الاطباق. هنا الحاجه الحمل الخفيف، يعني هنا الحاجات الموسخه جدا، هنا الوسط. هنا الحاجه اللي هي الكاسات والكوبايات. بصوا كده، هنا الحمل من هنا لهنا، الحلل من هنا لهنا، الاطباق. ده نظام الشطف. بعديها بلفها كده، الجزء ده هنا كده، ده الكاسات والكوبايات، عليه العلامه اهي، من هنا لهنا الكاسات والكوبايات. الحاجات اللي هي الخفيفه ما بتاخدش حمل، يعني لو انا عندي حاجه موسخه قوي باخدها من الجزء ده. ببدا من الحمل التقيل، بياخد ساعه ونص. بعد كده ساعه، دي اقل حاجه واقل برنامج فيه انا ماشيه فيه على طول، نص ساعه بالظبط. بيطلع الحاجه زي القشطه، نضيفه جدا ومعقمه سخنه. تعالوا نشوفها بقى من جوه اهي يا حبايبي. بصوا ده نظامها. دي 10 افراد فريجيدير اهي. 10 ايه؟ 10 افراد. ونوعها اسمه فريجيدير. دي السله بتاعتها هي كبيره، بس انا اسمها 10 افراد. ازاي بيقعدوا فيها كام واحد؟ في الفريره الصغيره دي بتاخد اطباق وكوبايات بسيطه. دي كبيره، في الاكبر منها ال 14، في 16. بس دي احسن، لان انا دي امكانيه، يعني جبتها على قد امكانياتي. بصوا حبايبي اهي اهي، حتى كنت حاطه فيها كوبايه بس ما عملتهاش لسه، هحطها معاهم. قلت الاول اجربها معاكم واشوف نظامها ايه ونرصها. يلا بينا حبايبي. اولا هنا معانا على الحوض، اول حاجه انا بعملها على الحوض هنا بيبقى معايا الحاجات كلها. دي هنا الحله بتاعت الرز والطواجن اللي عملنا فيها البطاطس والحاجه دي. كان كده القهوه كل اللي بعمله انا بعمل كده. بس لو في رز او اي شوائب بتنزل كده اهو، اهي كده اهو، كده. بس شايفين نظامها؟ بصوا موسخه ازاي اهي. هدخلها معاكم بالنظام ده. على فكره في ازاز استانلس اهو. بصوا بنزل الرز كده، مش اكتر من كده اهو. استانلس البتاع دوت، يعني بتاخد اي حاجه، بس اهم حاجه بيبقى عليها العلامه. يعني مثلا حاجه المونيوم مش هحطها. الفخار دوت ده هطلع منه بالبتاع بتاعه عشان ناشف شويه. هنا حبايبي النوع ده، دي الاطباق اللي انا بجيبها، دي بتخش الميكرويف وبتخش غساله الاطباق. والعلامه بقى اللي فيها، العلامات اللي من ورا اهي يا حبايبي، لو هتشوفوها اهي. بصوا معايا، دي الفريزر، ينفع في الفريزر. دي علامه الميكرويف اهي. دي علامه الشوكه والكاس، بتتحط في غساله الاطباق اهي. بصوا لو باينه اهي، علامه الشوكه والكاس. اعرفي ان علامه الشوكه والكاس دي بتتحط في الفريزر، في غساله الاطباق، اسفه في غساله الاطباق. علامه التمويج دي العلامه الحراريه بتاعت دي في الميكرويف، بتحط في الميكرويف وبدخل الاكل بسخنه في الميكرويف، امن جدا. العلامه دي علامه الفريزر او التلج، بحط فيه حاجات في الديب فريزر، امن جدا وما فيهوش اي مشكله. دي رقم 5، الرقم الصحي بتاعها ان المنتج ده امن. انا جايبه منه بستعمله لانه عملي معايا في الديب. انا اوريكم الحاجات اللي بتنفع تتحط في غساله الاطباق في الميكرويف. بتتحط فيها. ده الطاجن الصغير اهو. كل اللي هعمله اهو كده اهو. انا نزلت بس اللي كان عليه الحروف من فوق عشان من مكان الصلصه. حاجه زي كده بقى. دي كانت فاكهه، مكان ولادي بياكلوا فاكهه. هنزلها برضو، بس مش هتتحط في الميكرويف. معلهاش العلامات بتاعتها، هي عليها علامه 5 صح،
بس ما عليهاش علامه لا الميكروويف ولا الغساله، ما عليهاش ما عليهاش. شايفين بيعلق ازاي؟ فده انا مش هدخله، ده مش هدخله عشان لو دخلته هيسيح، مش هينفع. لان انا جربت في حاجه تانية كان برطمان صغير دخلته وساح وكرمش خالص في قلبي. كش خالص. فمن ساعتها انا ببص الاول واجيب الحاجه اللي تنفع والحاجه اللي ما تنفعش. تعالوا بقى نرص ونشوف الغساله من جوه. بصوا حبايبي، لو انا عندي كميه اطباق كبيره وما عنديش حلل، هفتح كده دي كده اهو، هفتح دي كده وهرص هنا وهنا الاطباق، ماشي. فتحت التلفزيون صح؟ طب انا عندي حلل هحطها والاطباق مش كتير قوي، فانا هعمل كده اهو، كده بنيمها. باجي حبايب قلبي حاجه زي كده اهي، بعمل كده. انا بتقول الملامين دي ما بتخشش ولا في ملامين بيخش؟ لا بيخش، اي ملامين بيخش، لا اي ملامين الصيني اي حاجه بتخش. بص حبايبي، هاجي حله اهي كده اهو اهي كده، الغطا اي حاجه بتخش فيها عادي وهتتحط عادي مفيش مشكله اهي. هاجي جنبها حاجات هحطها بتشيل على فكره كتير اهو. عايزه احط هنا برضو هحط ممكن اخليه فوق واحط الصغير اهو. بصوا الموسخين عاملين ازاي، هرص كده اهي حبايبي اهو. دي بتاعت المعالق صح؟ دي المعالق هرصها فيها برضو، هحط فيها المعالق اهي. اي حاجات صغيره هتتحط برضو اهو. حاجه زي كده، ده غطا اهو. ممكن احط البايركس كده اهو، هيجي معايا برضو. ممكن هنا ياخد تاني حاجات بس انا هكتفي بكده. تعالوا فوق بقى اهو كده، دول بيترفعوا وبينزلوا. ممكن ارص الاطباق الصيني اهي. هو هنا ممكن تحط السلاطين والكوبايات. طب انا ما عنديش حاجات تانية اهو، هرص كده اهو كده اهي كده. بص حبايبي اهي، ده الصيني، ده كل ده الصيني. بتاخد حاجات كتير وكميات كبيره قوي اهو. وبتحط كوبايات اهو. ممكن جنبيها كاردو اهو كده الطاجن. هكملها واوريها لكم. بصوا حبايبي اهو كده انا رصيتها، خدت كميات كبيره قوي معايا اهو. ده حلو قوي كده وكويس عليه. هسحب كده اهو معايا هنا، بصوا مليان ازاي برضو اهو. ممكن احط حاجه هنا برضو جنبها اهي. هتشيل برضو المعالق ما تبقاش كتير ورا بعض عشان ما تزنقش وتنضف. الاسباتولا دلوقتي الكميه دي كلها كتيره، بس مع كده هعملها برضو على كده اهو. اهم حاجه من هنا اجي اتاكد كده. بصوا المروحه، اتاكد ان المروحه شغاله بتلف، مفيش حاجه قصادها بتعوقها، ماشي حبايبي. واللي تحت برضو من هنا بتلف وتمشي معايا عادي. تعالوا بقى نحط المسحوق، ده المسحوق بتاعها اللي انا بستعمله كده. هفتح الدرج انا هنا معايا المعلقه بتاعتها اهي، مش مليانه قوي، بحطها كده اهو يا حبيب قلبي. بقفلها اهو، باجي بروح قافلاها كده بسم الله اهو. لازم التكه دي عشان اتاكد ان هي دخلت صح. تعالوا بقى معايا نشغلها. احط الفيشه بسم الله. بص حبايبي، بدوس هنا، ده التقيل وده الخفيف، بدوس هنا كده وادوس هنا كده كده اهو كده. دي بتاعت الخفيف كده، هي شغاله نص ساعه بالظبط. وهفتحها شويه عشان بيبقى البخار والسخونيه جامده وهوريها لكم. بص حبايبي، وادي الغساله كده اهي كده خلصت، جت عند الستوب. على فكره هنا دول اللمضتين دول، واحده بتاعت الملح وواحده بتاعت الزيت.
لو واحده فيهم نورت زي كده واحده طافيه، معنى كده ان هي شغاله فيها بتاع دوت الزيت بتاعها. لما تنور معاكي كده اعرفي ان في نقص، يا اما في الزيت يا اما في اللي هو لا مش المسحوق، الملح. ملح. بصوا كده هوريها لكم. بسم الله اهي، بصوا شايفين البخار؟ لازم استنى عليها تبرد خالص، وبعد كده هوريكم الحاجه طالعه ازاي وعامله ازاي. هستنى عليها شويه، ههويها كده شويه، هسيبها كده مفتوحه شويه تبرد عشان اقدر امسك الحاجه عشان سخنه جدا. وادي يا حبايب قلبي كده اهو. لازم بقفل الزرار ده والزرار ده كده وافتحها اهي كده بعد ما بردت خالص عشان كانت سخنه والدخان البخار كان صعب. بصوا اهي يا حبايبي، بصوا الاطباق شفتوا عامله ازاي اهي. بصوا حبايبي، جميل حتى لسه سخن. ميزتها بتطلع لك الحاجه معقمه ونظيفه اهو. شفت ده قبل ما يخش الفرن كان عامل ازاي؟ جميل ما شاء الله. لا قبل ما يخش الغساله، لما خرجته من الفرن كان محروق او كان بايظ خالص، كان صعب يتعمل كويس. الميه عشان تبقى سخنه جدا درجه حراره عاليه قوي، ما ينفعش انت تتحملها، هي بيعملها بدرجه حراره عاليه. بصوا حبايبي ما شاء الله جميل جدا اهو. بصوا اللي تحت، بصوا عامل ازاي، بصوا جميل قوي. حتى الاضواء اللي قلت لكم اهي كانت كلها طبيخ وكانت موسخه اهي، مجرد ان انا نزلت عليها الميه بس وكانت بحالها. بصوا لا ما شاء الله بتنضف، حتى عملها لي احسن من الاول. حاجه جميله كويسه جدا. على فكره حبايبي الغساله دي 3 برامج، تقيل ومتوسط وخفيف، عاديه جميله جدا. لو حبيتي تجيبي هاتيها هتريحك، ميزتها كويسه جدا. فريجيتير 10 افراد، هي ممتازه واحسن من الحديثه اللي هي بالبرامج. البقره احسن حاجه بصراحه، التانية بالكهرب ومش كويسه خالص. دي انا حاطاها على الارض مش حاطه تحتها اي حاجه، وبفتح واقفل عادي وما بكهربش. مجرد ما بخلص بقفل الزراير وبقفل الحنفيه، عشان لو سبت الحنفيه هتنزل ميه، لازم الحنفيه تتقفل بعد كل غسله. ممتازه وكويسه جدا. حتى لما جبت على الصيانه وشافها قال لي كويس قوي ان هي البقره كانت لعب في البقره بايظه. قال لي كويس ان هي البقره، انا اخر مره كان بيصلح في واحده قال لي كهربتني وكانت صعب، اللي طالع كله جديد مش كويس مش امن زي ده. ودي يا حبايبي امنه وكويسه جدا. دول اللمضتين، واحده بتاعه الملح وتانية بتاع مساعد الشطف. مساعد الشطف ده اسمه زيت، بجيبه وبحطه للكوبايات، كوبايات الازاز اسمها ده عامل الشطف، بيطلع الكوبايات زي الكريستال، نضيفه ومش مغيره وكويسه جدا. فانا ما حطيتش هنا عامل الشطف عشان انا حاطه كله اطباق صيني وحاجات تانية، فما حطيتش ازاز. فاللي كانت منوره عشان كده كانت منوره كانت ناقصه، فمفيش مشكله خالص. هو جابها لي انا استعملتها، لا مطلع لي حاجه ما شاء الله كويسه جدا، رغم ان انا لا حطيت ملح ولا حطيت مساعد الشطف تمام. فما شاء الله جميله قوي. يا رب يكون عجبكم. وهعمل ريفيو عن الميكروويف وازاي تنظيفه، وهعمل لها تنظيف ازاي انا بحافظ عليها وازاي بنظفها بحاجات كويسه، يعني حاجات كويسه بتدي ريحه حلوه وبحافظ عليها. هوريها لكم قريب ان شاء الله، استنوا الفيديو اللي جاي هعمل لكم ريفيو عن الديفر الميكروويف وازاي طريقه تنظيفه وبيستخدم في ايه وكام لتر. ويا رب يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. فيديو جديد يا جماعه. السلام عليكم. سلام.